مرحبا بكم في هذه الندوة العلمية التي تعلمون عنوانها إشكالية المرجعيات في الفكر الإسلامي المعاصر. ونبدأ على بركة الله تعالى في جلستنا العلمية الأولى التي عنوانها مداخل ومقاربات لفهم إشكالية المرجعيات. هذه الجلسة الأولى بما أن هناك ضغط للوقت ووقع شيء من التأخير، سنضغط على أساتذتنا الكرام الأستاذ الحبيب بن عبد الله، وبدلا من 25 دقيقة سيصبح 15 دقيقة أو 20 دقيقة على الأقل. المهم هو للأستاذ أن يعطي الأفكار المركزية ثم المداخلات بإذن الله مكتوبة وتطبع بإذن الله تعالى. إذا نبدأ بالمداخلة الأولى للدكتور محمد المستيري، اللي هو حاليا أستاذ المعهد العالي لأصول الدين بجامعة الزيتونة، مع أنه كذلك مدير لمعهد الفكر الإسلامي في باريس، ورئيس تحرير مجلة رؤى، وهي مجلة إسلامية فصلية. محاضرته أو مداخلته بإذن الله تعالى عنوانها نحو تجديد الأسس المعرفية للفكر الإسلامي المعاصر. تفضل جدد لنا هذه الأسس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول المرسلين. حديثنا عن المرجعيات يحيلنا إلى قضية أساسية في الفكر الإسلامي رافقت حركة الفتح الإسلامي ورافقت حركة الدعوة الإسلامية، وهي قضية التأصيل. تأصيل الفكر الإسلامي قصد تأصيل الوجود الإسلامي، وجود الأمة الإسلامية. والتأصيل بدأ بتأصيل علاقة العقل بالنص، ليؤسس ويقاعد لقواعد ومقاصد تصل العقل بالنص وتصل رؤية العقل الإسلامي للأمة الإسلامية والحضارة الإسلامية. فمقصد التأصيل الإسلامي هو إنتاج الكونية الإسلامية وإنتاج القيم العالمية الإسلامية، ومن ثم إنتاج كونية حضارية إسلامية وإنتاج تحضر إسلامي يرافق الحضارة التاريخية الإسلامية. فقضية المرجعيات قضية تعيش اضطرابا كبيرا في عالمنا المعاصر. الحوار الإسلامي الدائر اليوم يقوم حول الفروع ولا يقوم حول الأصول. لا تصله مرجعيات أو حوار حول المرجعيات الأساسية والأصولية الإسلامية، إنما تختلط فيه المرجعيات إلى درجة أن نجد اشتراكا أحيانا بين الفكر الخارجي التكفيري والفكر السلفي، اشتراكا بين منطق الوجوب العقلي الاعتزالي والمنطق أو العقلانية الأشعرية في التصورات الإسلامية وفي المقولات الإسلامية الجديدة. نحن نعيش مأزقا في الوجود الإسلامي، لا نعيش حركة فتح، إنما نعيش حركة انحدار حضاري وتاريخي. حينئذ كان لابد أن ترافق هذه الحركة ويرافق هذا الوجود نظرة تأصيلية للعقلانية الإسلامية ولتصور الإسلام أو المسلمين لأنفسهم، للهوية الإسلامية، وكذلك لتصور المسلمين وتصور الفكر الإسلامي للحداثة الغربية التخريبية والتي جاءت لتستعمر أوطاننا. فهل أجبنا إجابة أصولية عن سؤال شكيب أرسلان لماذا تأخر المسلمون وتقدم غيرهم؟ من الصعب الحديث عن إجابات تأصيلية معاصرة، إنما جاءت الإجابات تربوية
دعوية وسياسية غاب عنها التجديد العلمي التأصيلي، غابت عنها الرؤية الكلية التي تؤصل للفروع وتؤصل للعمل السياسي. وهذه معضلة في الفكر الإسلامي المعاصر، حيث افترق الفعل السياسي عن التفكير الإبداعي وعن التأصيل الإبداعي الإسلامي. حينئذ من الصعب الحديث عن البديل التاريخي، عن البديل السياسي الإسلامي والبديل الاقتصادي الإسلامي، إن لم يكن لهذا البديل رؤية كلية تضع قواعد جديدة لفهم القرآن والسنة، وتضع قواعد جديدة لفهم الحداثة وللرد على إكراهات وأسئلة الحداثة الغربية. فالتأصيل باعتباره يقصد إنتاج كونية إسلامية وإنتاج كونية متحضرة إسلامية لا بد أن ينافس الكونية العالمية الغربية، لا بد أن ينافس الكونية الحداثية الغربية، في حين أن الكونية الحداثية الغربية اليوم تحتكر هذه الصفة وتحتكر القيمة وتحتكر المعرفة وتحتكر الأخلاق، الفلسفة الأخلاقية. من ثم من الصعب الحديث عن مرجعية أو عن حوار مرجعيات إسلامية معاصرة تقدم لفهم للوجود الإسلامي فهما معاصرا، وتقدم لمطارحات إسلامية تجاه تحديات الحداثة. جاءت الحداثة لتبني عولمة وكونية على أساس الانفراد وليس على أساس التعدد، في حين أن الرؤية الإسلامية للعالمية تنبني على التعددية. هذا إيمان قاطع لدى المسلمين، ولكن ما الذي أنتجه الفكر الإسلامي حتى يبرهن على أن العالمية تفرض تعددية؟ جاءت الحداثة الغربية لتقول بسلطة العقل ولتخرج الوحي عن دائرة التفكير وعن دائرة المرجعيات، في حين أن التأسيس التأصيلي أو التأصيل في مرحلة التأسيس وفي مرحلة مرافقة الفتح الإسلامي والدعوة الإسلامية أحدث ونجح في إحداث حركية فكرية كبيرة تضع من اللزوم النظر في النقل والنظر في الوحي حتى نصنع مقولات عقلية ترمي إلى مصلحة الإنسان. الآن المقولة الوحيدة التي يحتكرها الفكر الحداثي هي مقولة القيمة العقلية والإنسان العقلي والوجود العقلي والسلطة العقلي بمعزل عن الوحي، أو حتى في إطار تحدي للنقل وصراعا للنقل، صراع للوحي ولجميع أنماط الوحي طبعا، بدءا بالمسيحية. بدأت الحداثة بنزع السلطة عن المسيحية وانتهت إلى مصارعة السلطة الدينية في أشكالها كلها، وانتهت الآن إلى معارك الإسلاموفوبية ومعركة الحداثة مع الأقليات الدينية تأتي ضمن محاولة فرض المرجعية العقلانية الوحدية وسلطة العقل من جديد. جاءت الحداثة بفرض سلطة العلم الوضعي، وبالتالي إقصاء سلطة العلم اليقيني، علم الوحي، العلم بالغيبيات. ماذا أحدث الفكر الغربي ليصارع أو ليجادل الفكر الإسلامي، ليجادل الفكر الغربي في هذه المعضلة التي رافقت الفكر الإسلامي في مرحلة تأسيسه، ولكنها
ابتعدت عنه في مرحلة ارتهان الأمة اليوم. فيما عدا الجدل في المقاربات بين العلم الوضعي والعلم التجريبي والإعجاز العلمي في القرآن، فيما عدا هذه الفرعيات لا نجد تأصيلا ولا نجد تقصيدا في الفكر الإسلامي المعاصر يجدد لعلاقة العلم الوضعي، العلم الإنساني العقلي، والعلم الشرعي والعلم الإلهي والعلم الوحي. سلطة الحكم في الفكر الغربي الفكر الحداثي جاءت على أساس نزع الحكم الحاكمية الإلهية وإبعاد الحاكمية الإلهية عن الحكم البشري، وبالتالي احتكار الحكم من لدن العقل البشري ومن لدن الاشتراك البشري ضمن سلطة العقد الاجتماعي بروسو وضمن سلطة القانون الوضعي والسلطة المطلقة للقانون الوضعي. العلاقة بين الحكم والحاكمية كانت المسألة الأولى التي أسست للتأصيل الإسلامي في ضمن قضية الإمامة. هذه العلاقة بترت في الفكر الإسلامي المعاصر وانتهت إلى النظر حول ما بعد سقوط الخلافة الإسلامية، الخلافة العثمانية، وانتهت إلى النظر إلى مقولة الدولة الإسلامية، في حين أن الدولة في حد ذاتها هي مقولة حداثية وليست مقولة إسلامية لا يمكن أسلمتها إطلاقا، كما لا يمكن أسلمة العلمانية إطلاقا أو مقاربة العلمانية أو موافقة العلمانية مع فكرة العلاقة بين الحاكمية الإلهية والحكم البشري، لأن لهذه المقولات منطلقات معرفية، منطلقات إبستيمولوجية، منطلقات تنظر إلى تحدد العقل، تحدد الوحي، تحدد العلاقة بين العقل والوحي، تحدد العلاقة بين السلطة الإلهية والسلطة البشرية، وفي تحديد هذه العلاقة تفريق مطلق بين المجالين، المجال الغيبي والمجال الشهودي والمجال البشري. فيعيش التأصيل اليوم حالة اغتراب كبيرة، وأهل الأصول يدركون ذلك إدراكا كبيرا حين تختلط المرجعيات الفرعية وينتهي الحوار حول التقليد وإعادة إحياء المرجعيات التراثية، أو ينتهي العقل المسلم إلى إحداث قياسات على أساس المرجعية التراثية فحسب. فمشكلة ومعضلة المرجعية التي يتواضع عليها العلماء اليوم هي المرجعية التراثية. يتواضع العلماء اليوم على أن المرجعية الإبداعية هي المرجعية التراثية، هي مرجعية القرآن والسنة طبعا، هذه المرجعية الإلهية، ولكن ما هي المرجعية الإبداعية والاجتهادية؟ هي المرجعية التراثية. فحينئذ يكون نظرنا المعاصر يقوم على قياس الواقع المعيش المعاصر على الاجتهادات التراثية القديمة، على مسائل استحدثت للإجابة على قضية التثليث وقضية المسيح كلمة الله، وعلى قضية الأديان المانوية والأديان الحادية وغيرها من الأديان، والتي بموجبها طرحت قضية خلق القرآن، وطرحت قضية التنزيه، وطرحت قضية الذات والصفات. هذه كلها قضايا قديمة، ونعلم أنها قضايا تأصيلية، ولكنها قديمة لأنها جاءت في سياق صراع الفكر الإسلامي مع معاصرته، مع الفكر الديني المعاصر له، ومع الفكر الأرسطي المتدين المعاصر له. على المتدين يعني ضمن الأفلاطونية المحدثة. كيف فهم أفلاطين أرسطو العقل الأرسطي وسلطة العقل الأرسطي وسلطة الفضيلة الأفلاطونية ضمن الإيمان بالله، ضمن الإيمان بالألوهية.
فوردت علينا تأثيرات وسيطة، قال وسيطة إن شئتم بالتونسي، فرضت علينا يعني تأثيرات وسيطة أثرت على الإنتاج التأصيلي للفكر الإسلامي في مرحلة تأسيسه. الآن أمامنا واقع أمة يعيش ارتهانا كبيرا في الهوية المعرفية. كلنا يتحدث عن الهوية، في حين أن صراع الهوية اليوم هو صراع هويات جماعات تقليدية أو هويات تاريخية أو هويات إقليمية، ولكن الهوية المعرفية التي تؤسس للهوية التاريخية الصراع حولها يكاد يكون يعني مندثر ومنعدم، والوصوليون يعيشون حالة اغتراب ويعيشون على هامش صراع الساسة حول الهوية التاريخية. فالعقل الأرسطي الآن تغير. المفهوم الفضيلة الذي كان يقوم عليها العقل الأرسطي والعقل الأفلاطوني تحول إلى مفهوم القيمة. لم يعد الآن من المهم أن تؤسس للحرية على أساس القدرة والإرادة والعقل، لا، هذا تأسيس نفسي للحرية الذي على أساسه انبنت المدارس الاعتزالية والأشعرية والجبرية والإرجائية وغيرها. يعني أصبح تأسيسا قديما وتراثيا، لأن اليوم الفكر الحداثي الغربي لفظ لفظا نهائيا الفضيلة واستعاض عنها بالقيمة. لا بلغ. فضيلة العدالة أو فضيلة العدل تحولت إلى قيمة الديمقراطية وقيمة حقوق الإنسان وقيمة القانون وقيمة العلمانية. فالمجتمع الحداثي اليوم يعيش على مظهر الفضيلة، على الظاهر في الفضيلة، وهي القيمة المشتركة ضمن مقولة المدينة المشتركة والعقد الاجتماعي برسو. فالضروري في تسجيل الفكر الأصولي الإسلامي ألا يغفل هذا الفكر عن الفضيلة. الفكر الغربي اليوم، الفكر الحداثي اليوم بدأ يعيش حالة يعني إحباط، انكسار، بما يسمى بأسئلة ما بعد الحداثة. وصل الفكر الحداثي اليوم إلى القول بانتهاء الإنسان وبانتهاء القيم وبانتهاء القيم الروحية وبانتهاء الفضيلة، فيعيش حالة اغتراب أخلاقي كبير في مجتمعاته. فلذلك عاد دعاة الروحانية وعاد دعاة الأديان بقوة في الفكر الغربي وفي المجتمعات الغربية. حالة الاغتراب هذه هي حالة الانفصام بين الفضيلة، فضيلة الكرامة الإنسانية، هذه فضيلة أساسية. إذا أنت ما لا تحترم الكرامة الإنسانية فستسيء للإسلام وتسيء للأديان، أديان الأقليات بسهولة ببساطة. وضمن ماذا؟ ضمن الإيمان بالحريات العامة، ضمن الإيمان بالحريات العامة، وهي قيمة جماعية تسيء للأديان، تسيء للكرامة البشرية وتسيء للنبوات. وهذا ما وصل إليه حال الفكر الحداثي، افتراق بين الفضيلة والقيمة. نحتاج اليوم في الفكر الإسلامي التأصيلي التجديدي إلى إعادة العلاقة الوسيطة الوثيقة بين الفضيلة والقيمة، إعادة العلاقة الوثيقة والحوار العميق بين العقل والنقل، إعادة الاعتبار إلى مشكلة الحرية. الحرية اليوم أصبحت الحرية الفردية والحرية العامة أصبحت تمثل تحديا كبيرا أمام الفكر الإسلامي التراثي، لأن الفكر الإسلامي التراثي لن تجد أجوبة فيها عن هذه القضايا، كلها أجوبة عن الحرية النفسية، يعني المقومات النفسية الذاتية الداخلية للحرية. أما ما معنى الحرية في المجتمع؟ ما هي العلاقة بين حرية الفرد وحرية المجتمع ضمن حرمات ربي سبحانه وتعالى؟ هذا يحتاج منا إلى رؤية تجديدية
وتأصيلية في الفكر الإسلامي. ويعيش الغرب طبعا اليوم والفكر الفكر البشري بشكل عام بما فيه الفكر الإنساني معركة بين مشروعات كونية. لديك مشروع يؤمن بالعالمية، لديك تصور إسلامي يؤمن بأن الإسلام صالح لكل زمان ومكان وصالح لكل البشرية. تعال فبرهن عن ذلك، برهن عن ذلك ما برهن الحداثيون الغربيون. فنحن نحتاج إلى مقومات تأصيلية جديدة تبرهن على عالمية الإسلام، على تخليق الإسلام للمجتمع، على تكريم الإسلام للإنسان، وعلى أن الإسلام يقوم على علاقة وثيقة بين الوحدة والتعدد، بين التوحيد والحرية الإنسانية. وانتهي إلى هذا. شكرا. جزاكم الله خيرا. شكرا للأستاذ على هذه المداخلة، وشكرا له على التزامه بحدود 15 دقيقة أو 16 دقيقة. ننتقل الآن بفضل الله تعالى إلى الثانية التي سيلقيها على مسامعنا فضيلة الدكتور عز الدين معميش، هكذا نور الدين كوسة، نور الدين كوسة، عفوا، الدكتور نور الدين كوسة من جامعة فرحات عباس في الجزائر. الدكتور نور الدين هو أستاذ الأنثروبولوجيا الاجتماعية والثقافية بجامعة سطيف الجزائر. له مجموعة من المقالات والأبحاث في الأنثروبولوجيا، وله كذلك عدة مشاركات في ملتقيات وطنية ودولية. موضوع محاضرته حضور المقاربات الأنثروبولوجية في القراءات المعاصرة للفكر الإسلامي. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في البداية بودي أن أتوجه بخالص تحياتي وأطيب أمنياتي للعاملين والمسؤولين على مركز الدراسات الإسلامية بالقيروان على حفاوة الاستقبال وحسن التنظيم وهذه المساهمة في اختيار محور الندوة الذي يجمع مشارب مختلفة من تخصصات كذلك مختلفة، وليست من الانتماءات التي ميول أو ذوي القضية الفكرية بالفكر الإسلامي. لذا فإن مساهمتي أو مداخلتي المتواضعة طبعا معنونة بحضور المقاربات الأنثروبولوجية في القراءات المعاصرة للفكر الإسلامي. طبعا هذه المداخلة جاءت كمساهمة ضمن المحور الذي تقدمت به ورقة الندوة طبعا الفكر الإسلامي والمناهج المنحدرة من العلوم الإنسانية والاجتماعية المعاصرة. طبعا بحكم تخصصي في هذا القرن المعرفي الجديد الأنثروبولوجيا، كان اختياري في قراءاتي طبعا لحضور المقاربات الأنثروبولوجية في القراءات المعاصرة للفكر الإسلامي بما ينسجم وبرنامج الندوة بشكل عام. ولكن قبل أن أخوض في الخطوط العريضة لمداخلتي، فقط بودي أن أذكر أن هذه المداخلة جاءت كتبشير أو كإشارة لأهمية المنهج والمقاربات الأنثروبولوجية في القراءات المعاصرة في الفكر الإسلامي. لحد الآن لا نمتلك نحن في الوطن العربي أو الباحثين بشكل عام من خاضوا خوض عميق وألفوا مدونات في هذا الأمر. الآن ما مر بي وما قرأته ومن خلال الاطلاعات تبقى مجرد اتكاء على المنهج الأنثروبولوجي، وليس بشكل مطلق بل بشكل نسبي. وهذه الأمور أتت في كتابات سأشير إليها، بداية من بعض الباحثين التونسيين مثل منصف عبد الجليل، له ربما بعض المقالات مرت بي وكتبها ربما منذ مدة. المنهج الأنثروبولوجي في
في دراسه او اهميه المنهج الانثروبولوجي في دراسه الثقافه الاسلاميه. نعم تخليت عن المنهج الانثروبولوجي. جميل. هناك بعض الباحثين الجزائريين، بعض الباحثين المغاربه الى غير ذلك. الان بالنسبه لي فقط انا هنا في بحثي هذا انطلق من داخل المناخ السوسيو-ثقافي، من داخل المناخ السوسيو-ثقافي الذي انتمي اليه، يعني ليست قراءه لباحث يعني لا يعرف هذا المناخ السوسيو-ثقافي، وهذا في حد ذاته يطرح اشكالا. من منطلق يعني طبعا ان الفكر الاسلامي يطرح اسئله واشكاليات تعبر عن احداث لا زالت تتميز براهينيه دائمه ومريحه. لذا يعني هذا من جهه، ومن جهه اخرى فالانثروبولوجيا يعني برغم اندراجها التدريجي ضمن حيز الممارسه العلميه في الجامعه العربيه، وهو يعني بشكل محتشم الى حد الان، فهي اصبحت تشكل احد المداخل في القراءات المعاصره في الفكر الاسلامي من خلال مناقشه بعض القضايا ذات الصله بالتراث التاريخي الذي يؤثر الفكر الاسلامي ويغطي مرجعيته. طبعا اذا هذا بمثابه مقدمه، فقراءه الفكر الاسلامي استنادا الى ما انطوت عليه الانثروبولوجيا من تصورات نظريه ومن اليات وادوات منهجيه، يعني هذه كحوصله بودي فقط لان فهم هذا الامر لا يتم الا بالاشاره الى لمحه الى خصوصيه الانثروبولوجيا. فقلت برغم حداثه الانثروبولوجيا فانها اضحت اليوم، طبعا هذه في البدايه فقط، ولم اكن اظن يعني الاستاذ على درايه بهذه الموضوعات، وربما هو مصعب الجليل، فانا متشرف لان رئيس الجلسه محمد الشتوي، فانا سعيد جدا بوجودي بجلب الاستاذ بصراحه وجدت بذلك، وهذا يعني شيء يسعدني اني احتفظ بهذا المقال، وقد يعني طالعته والاستاذ قال لي اني تخليت. لا قلت لك الاستاذ المنصف تخلى. تحدثت معه في هذا الموضوع، قال انا تخليت عن المنهج الانثروبولوجي وتجاوزته الى اشياء اخرى. جميل جميل، حتى لي حدث لبس فقط. شكرا للاستاذ، المعذره. اذا لمحه حول خصوصيه الانثروبولوجيا، قلت اصبحت تشكل احد المباحث ذات الحضور اللافت في الزمن الراهن، وهذا يرجع الى جمله من العوامل ذات الصله بخصوصيه الانثروبولوجيا، منها وقوعها على ارضيه مشتركه بين مختلف التخصصات في العلوم الانسانيه والاجتماعيه، انفتاحها كذلك على مختلف المحاور الاجتماعيه والثقافيه. هذا الامر جعلها يعني الانثروبولوجيا كتخصص حديث جعلها تغرف من الزاد النظري والمنهجي لمختلف تخصصات العلوم الاجتماعيه. يعني هذا بمثابه يعني تقديم فقط لاهميه الانثروبولوجيا، يعني منفتحه على جميع التخصصات. ثم هذا الامر كله اكسبها ثراء وتنوعا في مداخلها واليه قراءتها لمختلف الظواهر والاحداث بمختلف ابعادها وتجلياتها. الان انتقل الى عنصر ثاني، طبعا هو موقع الدين في البحوث الانثروبولوجيه. وقد يطرح تساؤل، يعني كيف تقارن مثلا الفكر الاسلامي وهو متاسس على كظاهره دينيه، الاسلام كظاهره دينيه يعني مقارنه بالاديان الاخرى، وهذا غير منطقي، لاني انت في بحثي هذا انطلق من داخل المناخ السوسيو-ثقافي الذي انتمي اليه او كمنتمي الى هذا المناخ السوسيو-ثقافي وليس من خارج المناخ السوسيو-ثقافي. يعني هناك فروق عندما ينطلق الباحث من مناخه من محيطه. فالدين طبعا يتميز باهميه فائقه في حياه المجتمعات من خلال تجذره في النشء والفرد والجماعه، هذا امر لا شك فيه. الدين وكل ما يتصل به يعتبر من الميادين التي تتميز بجاذبيه خاصه برغم كونه من جهه ثانيه من الميادين الصعبه والشائكه. ثالثا الدين يمكن اعتباره من العلوم القائمه بذاتها، يعني لا يمكن اعتبار الان صار علم الاديان في بعض الجامعات، ولا يمكن دراسته صحيح يدرس في التخصصات ولكن كعلم قائم بذاته. ثم التقاء الدين كميدان بحث بالانثروبولوجيا التي ابحث فيها كفرع علمي ادى الى ظهور ما يعرف الان بالانثروبولوجيا الدينيه. الان المساله الدينيه من المنظور الانثروبولوجي، هناك يعني لماذا تندرج المساله الدينيه من المنظور الانثروبولوجي؟ طبعا معظم الباحثين المهتمين بالانثروبولوجيا خاصه الذين يعني يملكون باء طويل في علوم الاديان يعني وجدوا، ومنهم ميشيل ميستر يعني مشهور وقد ترجم هذه الكتاب ترجم علم الاديان، ترجمه احد الباحثين التونسيين عز الدين عنايه، نفسه الذي درس في جامعه ايطاليه زيتون. نعم خريج زيتون. خريج زيتونه. هذا الباحث يعني ميشيل ميستر هو انثروبولوج، يعني
انثروبولوجي وفي نفس الوقت مختص في علم الاديان، يعني راى من خلال يعني قراءته ان المقاربه الانثروبولوجيه هي يعني تتمتع يعني ببراعه او تملك من الامكانيات ما يجعلها الاقرب. فهو يقول ويبدو بانه يعني متحيز نوعا ما يعني من فرق تخصصه في الانثروبولوجيا، فهي الوحيده كما يقول الاسلام ميشلان التي يمكن ان تضفي عليه الصبغه العلميه. لذا وفق هذا المعطى يعني اضحت الانثروبولوجيا من المداخل المعتمده في العصر الحاضر لفهم الظاهره الدينيه وتفكيك رمزيتها ورصد ابعادها وتجلياتها. الان عن طريق يعني واخوض يعني في صلب المرجعيه الفكريه في العالم الاسلامي مبررات تطبيق المقاربه الانثروبولوجيه في دراسه المساله الدينيه. ما هي المبررات؟ اذا هناك مبررات ذات علاقه بطبيعه الظاهره الدينيه من جهه، ومبررات اخرى ترتبط بخصوصيه المنهج الانثروبولوجي من جهه ثانيه. اما عن المبررات المتعلقه بطبيعه الظاهره الدينيه فهي تنطوي على ضمن سياق علاقه الدين بالثقافي، وهي علاقه جدليه متلازمه. إن صح نحن مثلا في بحوثنا الانثروبولوجيه الدين هو المقدس هو المتعالي، فإن الدنيوي هو المتجسد في الثقافي. وطبعا إذ ليس من المنطقي فهم أحدهما بمعزل الآخر، لأن الظاهرة الدينية شديد الالتزام بالثقافة، ففي عمق كل ثقافة إنسانية تضرب الظاهرة الدينية بجذورها، سواء أكان هذا الحضور قوي يعني ملموس أو كان حضورا يعني خافتا في اللاشعور. الآن أما المبررات المتعلقة بخصوصية المنهج الانثروبولوجي فهي تتأسس على تلك البراعة التي يحوزها هذا المنهج في ملامسة لب الظاهرة الدينية. وطبعا حتى لا أطيل، ربما إذا كانت هناك أسئلة ستكون على الهامش أو أثناء النقاش، إذ تمثل مسألة التعامل مع حيثيات الواقع الثقافي والفكر الاجتماعي من خلال علاقتها بالتراث الإسلامي أحد جوهر الإشكاليات المطروحة ضمن فضاء البحث والنقاش على مستوى الفكر الإسلامي المعاصر. فإذا توظيف المقاربة الأنثروبولوجية وهنا يعني هي رد يعني وفق رؤيتي الخاصة هي رد على من يرى أنه ليس هناك مبرر ولا معنى لترقب الجديد في الفكر الإسلامي. اثنين، توظيف المقاربة الأنثروبولوجية تحيل إلى رصد المواقف المذهبية وكذا المنطلقات الإيديولوجية التي تتغذى وتغذي الأسس والمفاهيم التي تتعاطى على ضوئها المجتمعات المعاصرة، طبعا المجتمعات المسلمة في الزمن الراهن حيال مسائل هامة ضمن الفكر الإسلامي. لذا توظيف المقاربة الأنثروبولوجية كذلك يتأسس على ما يقتضيه الفكر الإسلامي بمرجعيته ضمن المسار التصوري عبر التاريخ، هذا المسار المتغير بالضرورة على مستوى الأخلاق والممارسات وكذا المعاملات بوجه عام. فكحوصلة توظيف المقاربة الأنثروبولوجية للفكر الإسلامي إنما تقتضي وضع هذا أخيرا ضمن السياق الثقافي والاجتماعي الذي تطورت عبر المدة والذي وقفت ضده في بعض الأحيان. فهي إذا تنطلق المقاربة الأنثروبولوجية من ضرورة الاهتمام بالمسألة التأويلية من خلال تيسير فهم كيفية تعبير الإنسان من خلال بحثه وفهمه للمقدس. لأن الإشكالية المطروحة نحن التي نعيشها كان نحن مسلمين دائما عن طريق السياق السوسيو-ثقافي المناخ السوسيو-ثقافي، الإشكالية المطروحة ليس في تغير المرجعيات فهي واضحة. المشكلة الفكر الإسلامي أو الإشكالية لا تطرح في تغير المرجعيات المشكلة للفكر الإسلامي، بل أن الإشكالية الجوهرية التي نعيشها نحن اليوم أو القلق هو التغير في التأويل الذي قاد إلى الإنشاء وتطور الأفكار. فهناك صراع بين التأويل إن صح التعبير المختلفة وليس صراع بين المرجعيات. فإذا الجدير بالإشارة أن العملية المرتبطة بالتأويل لصيقة بالدين وبالفكر الإسلامي، هي لصيقة حيث تنشأ باستمرار وضمن سياقات تاريخية محددة مشحونة بجملة من الخصوصيات تأتي على رأسها الخصوصية الثقافية دون إغفال الجوانب الاجتماعية والاقتصادية والسياسية. ولعل أحسن مثال على ذلك يعني ما يدعم هذا الطرح هو مسايرة الفكر الإسلامي بمرجعيته المختلفة في فترة زمنية كما قال أحد المتدخلين في الجلسة الصباحية توقف يعني عند حدود القرن الرابع الهجري يعني وفق بعض القراءات. قلت هو مسايرة الفكر الإسلامي بمرجعيته المختلفة لواقع الحياة اليومية ولمستلزمات الأوضاع التي عرفها المسلمون خلال مرحلة ازدهار الحضارة الإسلامية. وقد جاءت هذه المسايرة
والاستجابة كرد فعل منطقي بفعل مجموعة من العوامل الاجتماعية وكذا بفعل الأحداث الطارئة التي أفرزتها الثقافة السائدة، فهي بمثابة تحصيل حاصل. فالإشكال المطروح على مستوى الفكر الإسلامي منذ اكتمال نزول الوحي ليس التغير في المرجعيات كما قلت، إنما هو التغير في التأويل الذي قاد إلى إنشاء وتطور الأفكار. إذن يعني وفق هذا السياق يعني كتحصيل حاصل، فإن الإسلام كدين وكمنظومة فكرية يمكن اعتباره أحد الأنساق الأكثر إسهاما في تشكيل النسق الكلي للمجتمع، ومن هنا يستمد الخطاب الديني الشرعي، ذلك أنه يجمع الأفراد والجماعات ضمن منظومة دينية، ففي كل حقبة تاريخية هناك بنية دينية تمثل منظومة فكرية عامة ينتقل منها العقل الفردي أفكاره وتصوراته. فتوظيف المقاربات الأنثروبولوجية في القراءات المعاصرة في الإسلام ينبغي أن تأخذ بعين الاعتبار جملة من الآراء المتناقضة التي تقف حيال هذا الفكر. هذا الأخير أو هذه الأخيرة الآراء المتناقضة التي تنظر إليه وفق رؤى وأحكام متميزة تتراوح بين الموقف التمجيدي وموقف الطعن والانتقاد، إذ يجب على الباحث أن يبتعد قدر الإمكان عن هذين الموقفين من خلال التحلي بقدر كاف من الموضوعية وبالوقوف على مسافة واحدة حيال هذه الآراء دون أن يتحول تحيز لموقف من المواقف. طبعا بحكم أن الفكر الإسلامي يتميز باتساع وفراغ وغزارة محاوره ومنطلقاته وكذا تعدد التفاسير التي نشأت حوله، وهو بهذا يحتاج إلى قراءة تتميز بالهدوء والعمق مع تسلحها بحس نقدي أو حس نقدي يأخذ بعين الاعتبار سلامة الرؤية ودقة التحليل من خلال الإلمام بعناصر المنهج الأنثروبولوجي، هذا من جهة، وامتلاك القدرة على تطوير آليته في قراءة الفكر الإسلامي المعاصر. طبعا هذا يبقى مجرد يعني تمثل، يبقى يعني مجرد فرضية، ليس من السهل امتلاك كلا أو هذين المحورين. آخر عنصر يعني تطرقت إليه في مداخلتي قراءة في واقع المقاربات الأنثروبولوجية في الإسلام المعاصر، وقد أشرت إلى هذه الإسهامات، وتبقى يعني إسهامات يعني محتشمة، هي مجرد محاولات لوفق قراءته البناء العربية. يعني لا نملك لحد الآن يعني كتابات واضحة تبنت المنهج الأنثروبولوجي بحذافيره، بل هي كتابات يعني تبشيرية لأهمية المنهج الأنثروبولوجي. في الخاتمة أو كخاتمة يعني ماذا أقول؟ خلصت إلى مجموعة من النتائج أن مناقشة حضور المقاربات الأنثروبولوجية في القراءات المعاصرة في الإسلام يحتاج إلى بحث معمق، ومن المتعذر الإلمام والإحاطة بالموضوع ومن جميع الجوانب في عدد محدود من الصفحات، بحكم أنه يشكل أحد المباحث الحديثة في حقل الدراسات الأنثروبولوجية وكذا في حقل الدراسات ذات الصلة بالفكر الإسلامي. اثنين، يجب، وطبعا هذا يعني يمكن الأولى على هذا أن أنطلق من السياق السوسيوثقافي، يجب أن يأخذ الفكر الإسلامي مكانته، وهذا بأداء أدوار المنوطة به مثل ما كان زمن ازدهار الحضارة الإسلامية، من خلال مواجهة عوامل التقوقع والجمود والانطواء على آراء ومواقف ومقولات أصبحت متجاوزة في نواحي كثيرة. طبعا بين الحين والآخر تطلع علينا فتاوى قد تضحك علينا الغرب، أليس كذلك؟ فمن غير المنطقي أن نقتات على فتاوى من الزمن الرابع، يعني وفق رؤيتي بغية مسيرة الأسئلة والمستجدات الراهنة التي يطرحها المحيط السوسيوثقافي للمسلمين المعاصر. ولا شك أن هذا الطرح يؤدي بنا إلى القول والجزم أنه ليس من المنطقي الاعتبار كما أسلفت ببعض الرؤى والمواقف الموروثة عن فترة زمنية ومحيط السوسيوثقافي مغاير لزماننا. العنصر ما قبل الأخير أن المقاربة الأنثروبولوجية يعني في النهاية تسعى إلى ملامسة، يعني وليس هي كل إلى ملامسة مشاكل الفكر الإسلامي المعاصر والوعي بها، ولعل ذلك يشكل لحظة حاسمة من الضروري القفز عليها، وهذا قبل الطموح إلى تجديد الفكر الإسلامي وتحليله. وأخيرا، يؤدي المنهج الأنثروبولوجي إلى إزالة اللبس حيال المسائل الكبرى التي يطرحها الفكر الإسلامي المعاصر من حيث تفهم المواقف المختلفة التي يعج بها الفكر الإسلامي، كونها تمثل تعبيرا عن المنطلقات التي تحكمها الخلفية الثقافية حيال فهمها الفكر الإسلامي في تعاطيه مع المستجدات المختلفة. في النهاية أجدد شكري لمسؤولي ومنظمي هذه الندوة، سواء الذين نعرفهم أو جنود الخفاء، وأشكرهم مرة ثانية. وكلامي هذا يعني هو مجرد رأي، يعني لا أحد يملك الحقيقة المطلقة، قولي صحيح يعني يتم الخطأ وقول آخر خاطئ يتم الصواب،
وشكرا جزيلا واعتذر ربما شكرا للأستاذ الأنثروبولوجي على هذه المحاضرة الأنثروبولوجية في موضوع الأنثروبولوجي. أنا أنثروبولوجي وناس يعني علماء منضبطين، يعني كنت أظنهم منضبطين بعلمي ولكني تأكدت من هذا الآن. صار هذا كان مجرد ظن، صار هذا يقينا، وهو انضباط مهم بحيث لم يتيح لي فرصة ممارسة سلطتي بوصف رئيس، لأن السلطة مؤقتة على كل. سأمارسها، أنا لم أمارسها إلى حد الآن لأن الأستاذين كانا منضبطين، هذا منضبط معرفيا وهذا منضبط أنثروبولوجيا. من الأنثروبولوجيا إلى دكتور متخصص في الفلسفة والمنطق وتاريخ العلوم، الأستاذ الدكتور حمدي بليكا، الذي هو أستاذ في جامعة بكلية الآداب قيروان، وهو لديه كتاب بعنوان نقرأه بالفرنسوية La philosophie des mathématiques et la question du réalisme. يدرس الفلسفة كما قلنا في كلية الآداب القيروان. عنوان مداخلته L'impact de l'histoire des sciences sur la pensée islamique contemporaine. فليتفضل الدكتور حمدي بليكا مشكورا. شكرا. أود في البداية أن أشكر منظمي هذه الندوة العلمية على قبول طلب المشاركة فيها. ثم عندما أنظر إلى برنامج هذه الندوة أشعر بشيء من الحرج، لأن مداخلتي هي الوحيدة التي ستكون بالفرنسية، فإما أن أترجم مداخلتي أو أن أصر على إلقائها بالفرنسية، وهذا قراري الأخير سألقيها بالفرنسية. لماذا؟ لأنني أعتقد أن اللغات الحية من الفرنسية والإنجليزية والألمانية وحتى اللغات التي غير طبيعية مثل اللغات التي نسميها سورية أو اجتماعية مثل المنطق والرياضيات وغير ذلك هي ضرورية في التفكير بصورة عامة. وموضوع مداخلتي اليوم هو إدخال هذه اللغات أو هذه الوسائل المنهجية في التفكير وفي بناء فكر إسلامي معاصر. إذن سألخص في جملتين من مداخلتي باللغة العربية ثم أنتقل إلى إلقائها بالفرنسية. الموضوع هنا: هل يمكن أن نستعمل بالمعنى العالمي بالمعنى الكوني العلمي منهجية تاريخ العلوم من حيث هو تاريخ يتعلق بكل العلوم وليس بالعلوم العربية فقط لبناء فكر إسلامي؟ إجابتي من خلال هذه المداخلة: نعم، نستطيع أن نبني اليوم فكرا إسلاميا أو شكلا معاصرا من التفكير الإسلامي العربي انطلاقا من الروح والدلالة الفلسفية والإبستمولوجية العميقة لمنهجية هذا التخصص العلمي وهو تاريخ العلوم عامة، التي بطبيعة الحال يجب أن نعيد قراءتها بحيث ندرج بطريقة موضوعية وعلمية منزلة المساهمة العربية العلمية في هذا التاريخ، أي إعادة كتابة هذا التاريخ وإدراج بصورة طبعا على أساس علمي موضوعي المساهمة العربية الإسلامية التي امتدت بين القرن التاسع والقرن الرابع عشر. إذن سأبدأ مداخلتي ببعض الأسئلة بالفرنسية. Donc, le titre de ma conférence, c'est l'impact de l'histoire des sciences sur la pensée islamique contemporaine, ou comment l'histoire des sciences peut servir à l'édification d'une nouvelle forme de pensée islamique. Alors, dans un excellent livre publié en 2008, intitulé « À quoi sert l'histoire des sciences ?», Michel Morange écrit « L'histoire est d'abord un divertissement pour ceux qui la pratiquent
comme pour ceux qui ont accès à ces résultats. Mais elle n'est pas que cela. Notre objectif est de montrer que l'histoire des sciences est directement utile à la construction de la connaissance scientifique. Fin de citation. Je voudrais tenter ici de donner une extension plus large à ce propos qui sonne totalement vrai en disant que l'histoire des sciences est susceptible d'être directement utile et impliquée dans la construction non seulement de la connaissance scientifique, ce qui va de soi, mais aussi d'un type de pensée islamique arabe moderne. En effet, et pour reprendre les propos de Roshdi Rached dans son texte intitulé Philosophie des mathématiques, je cite Roshdi Rached, les sciences et les mathématiques n'ont pas reçu les mêmes faveurs que le droit, le kalam, la linguistique ou le soufisme. Et aujourd'hui encore, les rapports sont essentiels entre science et philosophie, et notamment entre mathématiques et philosophie, sont laissés pour compte. C'est-à-dire que l'on ne cherche jamais à comprendre, ni même à comprendre les répercussions de leur savoir mathématique sur leur philosophie, ni même l'impact de leurs activités de savants sur leur doctrine philosophique. Cette carence n'est pas imputable aux seuls historiens de la philosophie, la responsabilité en incombe aussi aux historiens des sciences. Fin de citation. Alors, dans un tel esprit, je commencerai mon exposé par cette première batterie de questions qui me semble être des questions déterminantes. La pensée islamique contemporaine peut-elle, au moins dans l'une de ses dimensions, se ressourcer dans une caractérisation scientifique, dans un trait distinctif propre à la connaissance scientifique? Comment peut-on concevoir la nature du rapport entre pensée islamique et connaissance scientifique? Et peut-on envisager une forme d'influence de la seconde sur la première? Autrement dit, comment la pensée islamique peut-elle trouver dans les traits de l'esprit scientifique l'une de ses références et l'une de ses fondations propres? Alors, avant de développer des réponses à cette première batterie de questions et de lui esquisser quelques solutions rationnellement et scientifiquement recevables, il faut au préalable mettre l'accent sur le principe suivant. Je ne chercherai ici ni à construire un jugement sur la religion par le biais de la science, ni à justifier la science par le biais de la religion. Par-delà ces deux options, mon but est clair. Je tenterai tout simplement de me soustraire à l'idéologie du côté de ce pôle comme du côté de l'autre, en le réduisant au minimum, voire en essayant de le déconstruire en tant qu'aiguillon déterminant pour ma recherche scientifique. Alors, il sera donc question tout simplement d'examiner l'hypothèse selon laquelle la science est susceptible, dans l'une de ses acceptions, de représenter un des fondements et une des références possibles, parmi d'autres, de la pensée islamique contemporaine. En substance, je tenterai de démontrer comment et pourquoi le type de rationalité scientifique susceptible d'être élaboré via la méthode de l'histoire des sciences peut représenter l'une des fondations et l'un des principes de genèse et de réforme de cette même pensée. Alors, l'histoire des sciences, telle que je voudrais la représenter dans cet exposé et dans la trame des recherches accomplies par Roshdi Rached
par George Saliba, par Ahmed Djebar et par un certain américain, Edward Stewart Kennedy par exemple, et bien d'autres chercheurs fort connus, permet non seulement de mettre ensemble pensée logique et réflexion épistémologique sur les faits et les traditions scientifiques anciennes et classiques, mais surtout de réhabiliter les conditions d'un ancrage utile et d'une fondation fructueuse dans notre société contemporaine de tout projet de pensée islamique arabe consistant. L'histoire des sciences doit être comprise ici et avant tout comme une logique de la découverte scientifique et doit déboucher sur un type de rationalité pouvant remodeler notre façon de penser diagrammatiquement les différentes facettes de notre héritage culturel. Or, le problème soulevé présuppose la résolution d'une question préalable qui porte sur la nature des rapports entre science et religion. Dans ma participation au colloque sur l'islam et la liberté l'année dernière, je me suis posé cette question et j'ai donné, esquissé quelques éléments de réponse que je résume brièvement maintenant. Si on regarde l'islam en tant que culture et en tant que système de valeurs universel, nous pouvons tenter de comprendre le rapport entre science et islam autrement que dans les termes d'une conjonction ou d'une disjonction absolue. Il y a en effet une interaction fructueuse entre les deux qui a trouvé dans l'histoire des sciences arabes sa meilleure illustration. D'abord, l'islam a donné dans sa condition à une créativité scientifique musulmane nouvelle. Ensuite, cette créativité a affecté positivement le cours du développement de la science mondiale, de manière à ce que, sans le travail accompli par les scientifiques musulmans dans divers domaines de la recherche, tous les acquis de la science moderne entre le 16e et le 17e n'auraient pas vu le jour. Donc, je suis obligé de sauter quelques paragraphes pour questions pour aller plus vite. Donc, religion et science sont deux institutions indépendantes, où chacune joue un rôle déterminant et assume une fonction spécifique. Ces deux institutions ne sont ni interchangeables, ni contradictoires. Elles sont deux composantes de notre culture, au sens large du terme, deux composantes assez fortes et assez riches de mobilité créatrice pour s'articuler harmonieusement avec l'idéal d'une société démocratique, libre, ouverte sur le monde au sens popperien, tolérant, moderniste et surtout compatible avec tout un programme qui restructure le système propre à l'enseignement de l'histoire des sciences et des technologies. Ce dernier point doit constituer un volet important dans tout projet de pensée islamique arabe contemporaine. Je veux surtout dire le fait d'interroger la recherche scientifique actuelle, de favoriser la créativité scientifique dans tous les domaines et de réfléchir de façon rigoureuse sur les multiples questions qui relèvent de la place des sciences dans la société, etc. Alors, l'histoire des sciences, en tant que méthode rigoureuse, consiste à revenir aux faits et de les établir de la manière la plus rigoureuse possible. À partir de la fin du XVIe siècle, les historiens se trouvaient dans une situation de malaise qui s'expliquait par le fait qu'ils ne pouvaient ignorer l'apport scientifique arabe dans le domaine des mathématiques. Par exemple, ils
il était impossible pour eux de tirer les Grecs vers les choses modernes du XVIIe siècle sans évoquer de façon substantielle tout ce que les mathématiciens arabes avaient accompli entre le IXe et le XIVe. Pour comprendre les textes des mathématiques latins du XIIIe, il faut revenir aux mathématiques arabes. Et pour emprunter les mots de Rochdi Rached, la périodisation habituelle et l'histoire globale posaient problème. Il fallait concevoir à la fois une histoire différentielle et non idéologique de la science. Alors, au XVIIe siècle, la mécanique n'était pas au même niveau que certaines parties des mathématiques anciennes. Des géométries autres que celles planes d'Apollonius, flanquées d'un style nouveau et d'une rationalité scientifique nouvelle, étaient en œuvre chez les mathématiciens arabes. Et pour mieux saisir ce que c'est que la science moderne classique avec ses amorces chez Copernic, Galilée, Descartes, Fermat, etc., il fallait, scientifiquement parlant, revenir de manière rigoureuse au IXe siècle et redéployer, scientifiquement parlant, tout le tournant théorique et conceptuel accompli par Al-Khwarizmi et ses héritiers. Je cite encore une fois Rochdi Rached: si vous enlevez les Grecs, vous ne comprenez rien à la science arabe islamique. Mais si vous enlevez les Arabes, vous ne comprendrez rien à ce qui s'est passé au XVIe et au XVIIe siècle. Fin de citation. Pour arriver à bien saisir ce qui s'est passé au XVIe et au XVIIe, il fallait donc, pour l'historien des sciences, musulman ou pas, arabe ou pas, quel qu'il soit, de revenir nécessairement à l'approche algébrique arabe. Prenons comme exemple celui des coniques d'Apollonius, une œuvre majeure de géométrie qui a été écrite entre le IIe et le IIIe siècle de notre ère. Ce corpus se compose en vérité de 8 livres. Le 8e a été perdu et n'est jamais parvenu aux Arabes. Par conséquent, l'historien des sciences aujourd'hui, pour qu'il puisse comprendre les mathématiques des coniques d'Apollonius, doit passer par les Arabes pour les 3 livres qui sont en effet les livres les plus importants de tout ce corpus. Les travaux des mathématiciens arabes, tels El-Hazen, Ibn al-Haytham, en tant qu'ils comportent une nouvelle configuration, sont indispensables pour l'historien des sciences afin de saisir rigoureusement les phases évolutives de ce chapitre des mathématiques anciennes. Conclusion, pas de la conférence, mais de ce paragraphe. Pour comprendre l'héritage scientifico-mathématique grec, l'historien des sciences est obligé de passer par l'apport arabe et musulman. Alors, je ne vais pas rester longtemps dans cet exemple mathématique de Al-Khwarizmi et tout le travail qui a été effectué après par les héritiers d'Al-Khwarizmi, mais je voudrais tout simplement insister sur le fait que les mathématiques arabes, comme exemple sur lequel travaille l'histoire des sciences modernes, lorsqu'il s'agit de comprendre, d'expliquer les mathématiques anciennes, à partir surtout des Grecs, les mathématiciens arabes avaient conçu toute une nouvelle branche des mathématiques anciennes, qui était à la fois indépendante de la géométrie et de l'arithmétique, et au sein de laquelle l'objet mathématique lui-même était conçu de façon différente et nouvelle. Par-delà son statut ontologique d'objet abstrait chez Aristote et d'objet transcendant chez Platon, l'objet algébrique chez les Arabes, chez les mathématiciens musulmans, s'était posé comme étant suffisamment général pour supporter plusieurs déterminations possibles. Alors, dans le cadre
de la nouvelle conception théorique élaborée par les Arabes sur la base de leur traduction des textes grecs, etc., l'objet algébrique pouvait être donc un objet arithmétique, il pouvait être aussi un objet géométrique, et c'est là où résidait le côté novateur de cette conception qui, avouons-le, déploie et laissait s'articuler en vérité une nouvelle rationalité scientifique, islamique et arabe. Cette rationalité rendait par conséquent possible le fait inexistant dans les autres traditions scientifiques d'appliquer les disciplines les unes aux autres. À chaque fois qu'on procédait à l'une de ces multiples applications possibles, les mathématiciens arabes obtenaient un nouveau chapitre des mathématiques. On comprend mieux aujourd'hui comment, chez eux, l'étude des textes mathématiques et grecs était couplée de toute une activité de recherche et de créativité. Lorsque ces mêmes mathématiciens appliquaient l'algèbre à la géométrie, ils obtenaient la géométrie algébrique. Mais lorsqu'ils appliquaient la géométrie à l'algèbre, dans ce cas, ils réussissaient à développer à l'intérieur de l'algèbre même tout ce qu'on appelait l'algèbre des polynômes, où le calcul devenait de plus en plus abstrait et formel. Dans d'autres cas, comme celui où les mathématiciens arabes avaient appliqué l'algèbre à une certaine analyse de type combinatoire, ils avaient réussi à développer un nouveau chapitre qui est celui de l'analyse combinatoire, etc. Donc je ne veux pas m'attarder sur ces exemples. Je passe à un autre exemple tiré de l'histoire ou de notre tradition, de notre héritage culturel scientifique arabe. C'est l'exemple du traité d'Avicenne. Il me reste combien de temps, Monsieur le Président? 5 minutes. 3 minutes. Alors, c'est l'exemple d'un traité de logique qui a été écrit par Avicenne qui s'appelle la logique des orientaux, Manhaj al-Mashriqiyyin. Donc, il y a eu tout un débat sur la forme, le contenu de ce traité. On pensait, surtout un certain nombre d'orientalistes et même de gens qui continuent à penser, que c'est un traité qui n'est pas vraiment un traité scientifique ou un traité de logique, c'est un traité qui nous pousse vers une sorte de théosophie ou une philosophie orientale, poussée dans le mysticisme et tout ça, et l'occultisme, c'est pas le cas. Donc je pense, et d'ailleurs j'ai fait tout un travail interprétatif, mais dans ce sens-là, en déployant la méthode de l'histoire des sciences sur ce texte-là, et je suis parvenu à la conclusion que je vais lire rapidement, faute de temps. En vérité, ce traité d'Avicenne ne fait qu'inaugurer un nouveau type de rationalité, comme c'est le cas avec les exemples tirés des travaux des mathématiciens arabes et de leur créativité qui a conduit à, selon une certaine méthode, à la fois créer des nouveaux chapitres de mathématiques et à réformer, développer et donner des énergies, des mobilités nouvelles à la rationalité arabe de l'époque. Je pense que ce traité aussi d'Avicenne, la logique des orientaux, ne fait qu'inaugurer un nouveau type de rationalité compatible avec l'inclusivité claire et l'illumination qui se trouve au centre de ce projet dont j'ai parlé. Donc, je termine en disant que le projet de se servir de l'histoire des sciences, que ce soit dans les domaines des mathématiques, de l'astronomie, de la logique, etc., pour écrire une forme moderne de pensée islamique moderne, arabe moderne, replace le statut épistémologique et normatif des traditions scientifiques arabes dans le contexte d'un remodelage structurel de la rationalité arabo-musulmane, favorable dès le IXe siècle et grâce à l'islam, à la créativité dans le domaine scientifique, grâce aux conditions que l'islam a rendues favorables. Ce remodelage est un potentiel culturel toujours en vie qui fait que la culture arabo-musulmane a acquis de façon incontournable et irréversible les conditions historiques de son ouverture sur le monde, de son universalité omniculturelle et de sa créativité dans tous les domaines du savoir humain. Et je vous remercie. شكرا دكتور حمدي على هذه المداخلة. في المناقشة إن شاء الله نجيب بالعربية لأن الذكرى عربية واضحة وسليمة ودقيقة فيها نكهة الرياضيات.